السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. جايه لكم بقى بفيديو جديد، ويلا بقى كده نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، ونبدأ الفيديو بتاعنا كده ونشوف هنعمل ايه مع بعض. جايه لكم بقى كده بفكرة من افكار زينة شهر رمضان، جميلة جدا والكل ان شاء الله يقدر يعملها. سهلة جدا ومش بتاخد اي حد ان شاء الله يقدر يعملها. بمناسبة بقى دخول شهر رمضان، ربنا يا رب يبلغنا شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين، ويا رب الحرب اللي في دول اخواتنا المسلمين تخلص، وربنا يقويهم ويصبرهم يا رب على اللي هم فيه، وربنا يرحم شهدائهم يا رب. طبعا لا نملك غير الدعاء، ادعوا على قد ما تقدروا وان شاء الله ربنا مستجاب لدعواتنا. يلا بقى نبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف هنعمل حبل الزينة اللي هو المثلثات اللي بألوان جميلة ده ومبهج كده هنعمله ازاي. يلا بقى كده نسمي الله ونبدأ. هنجيب بقى ورقة بالشكل ده كده، طبعا هيبقى معانا كمية ورق ألوان مختلفة عن بعضها. ركزوا بقى انا بعمل ايه، ركزوا في الخطوات علشان تعملوا احلى حبل زينة رمضان. الورقة كانت مفرودة، طبقناها على بعضها بقى بالشكل ده كده. هنجيب بقى مسطرة وقلم وناخد خط بالشكل ده ونقصه بالمقص، هيطلع معانا بقى المثلث القمر ده. هنعمل بقى كده كمية مثلثات، طبعا دي بقى الألوان اللي أنا استخدمتها. هنجيب بقى ورقة تانية بالشكل ده، وهناخد بقى مقاس المثلث اللي احنا عملناه علشان مقاسات المثلث تطلع كلها مقاس واحد، والشكل في النهاية يبقى شكله جميل كده ومنسق بالشكل ده كده. هنجيب الورقة وناخد مقاس المثلث عليها، ويطلع معانا بقى كمية المثلثات بالألوان المبهجة دي بالشكل ده كده. بعد الخطوة دي بقى كده هنجيب اي خيط عندنا، بس يكون مش الخيط الرفيع علشان يستحمل كده نلزق عليه بالشمع بالشكل ده. هنجيب الخيط بقى نسيب فيه مثلا حتة بقى في الاول كده، ونبدأ بقى نحط على المثلث بالشكل ده كده الشمع ونلزق عليه بالخيط. اهم حاجة ركزوا في الخطوات علشان هو سهل جدا والله، وشكله في النهاية جميل جدا، ولما بتعلقوه بقى في اي مكان بيغير شكل المكان خالص. هنبدأ بقى كده نلزق المثلثات كلها على الخيط بالشكل ده كده جنب بعضها. هنسيب مسافة صغيرة خالص كده مش كبيرة قوي بين كل مثلث والتاني. استخدموا بقى طبعا الألوان اللي تحبوها، واعملوا بقى الطول الحبل اللي انتوا تحبوه، هيطلع معاكم شكله جميل جدا، وتقدروا تعلقوه في اي مكان في البيت بيغير شكل المكان جدا وبيخليه شكله جميل. طبعا بقى فرحوا اولادكم كده، ربنا يسعدهم يا رب، وربنا يبارك لكم في اولادكم يا رب العالمين. اللي وصل معايا بقى لحد هنا في الفيديو ما تنسوش تضغطوا لي لايكات كتير على الفيديو ده، وكمان لو انت اول مرة بتشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس على كلمة الكل علشان يوصلك اشعار بكل فيديو جديد انزله. وشكرا جدا على كومنتاتكم الجميلة اللي بجد بتسعدني دايما، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم يا رب. قولولي بقى في الكومنتات مين اللي عمل زينة رمضان ومين اللي لسه ما عملهاش، وعملتوا بقى افكار ايه لزينة رمضان كده، شاركونا في الكومنتات علشان ناخد افكار من بعض. هنا بقى كده بلزق كده المثلثات بالشكل ده كده. شوفوا بقى كده جمال الحبل بتاعنا اللي احنا عملناه بعد ما خلص. هنا بقى كان خلص خلاص، وده شكله بقى بجد والله شكله جميل ومبهج جدا. فرحوا بقى اولادكم واعملوا لهم واحد زيه. وده بقى كده شكله بعد ما علقناه كده على الحيطة بالشكل ده كده، شكله جميل جدا. وبكده بقى نكون وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا. ما تنسوش بقى تضغطوا لي لايكات كتير على الفيديو ده، وكمان تقولوا لي رايكم ايه في الكومنتات، واللي يعمل بقى الفكرة دي يقول لي برضو رايه ايه في الكومنتات، عجبتكم ولا لا. وشكرا جدا ليكم ولكلامكم الجميل، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم يا رب، ودمتم في رعاية الله.